السلام عليكم البنات. ثوب ما شاء الله مضاد للماء، وغادي ندير لكم تجربه حيه. ما شاء الله، اللهم بارك اللهم بارك. تدخلي بيه تعومي به ما شاء الله. مرحبا بكم في فيديو جديد. فيديو اليوم غادي نشارك معكم تشكيلة مميزة، آخر ما كاين موديلات البوركيني لمحجبات وغير محجبات، اشكال مختلفة والوان متعددة. كنتمنى الفيديو ديال اليوم الى الاعجاب ديالكم، واذا عجبكم ما تنساو لي like وتشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش دائما يوصلكم كل جديد، وكذلك ما تنساو لي ال partage الفيديو القناة طبعا اذا اعجبكم المحتوى، وما تنسوا لي تعليقات. جزاكم الله خيرا. خليوا لي ارائكم اسفل الفيديو، فخليكم مع الفيديو فرجه ممتعة. الماء وغادي ندير لكم تجربه حيه. ما شاء الله، اللهم بارك اللهم بارك. تدخلي بيه تعومي به ما صيف صيف وال congé قرب، اذا غادي تحتاجي البوركيني باش تعومي. البوركيني ديالنا les collections غادي يسهل عليك الحياة، عومي وانتي مستورة وانيقه ودخلي للماء وخرجي منه ناشفة، حيت البوركيني ديالنا imperméable 100% ومتوفر في جميع الالوان. عزلي وتخيري. اش كتسناي باش دوزي احسن صيف مع البوركيني ديالنا les collections؟